أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المتين. يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص. يا الله يا الله سبحان الغني المعجز. يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان الغني المعجز. يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المبين. يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص. يا الله يا الله سبحان صادق الوعد. يا الله يا الله سبحان الحق المبين. يا الله يا الله سبحان ذي القوة المتين. يا الله جل جلاله. يا رحمن جل جلاله. يا رحيم جل جلاله. يا الله جل جلاله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المتين. يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص. يا الله يا الله سبحان الغني المعجز. يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان الغني المعجز. يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور. يا الله يا الله سبحان الغني القديم.
يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المبين. يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص. يا الله يا الله سبحان صادق الوعد. يا الله يا الله سبحان الحق المبين. يا الله يا الله سبحان ذي القوة المتين. يا الله جل جلاله يا رحمن جل جلاله. يا رحيم جل جلاله. يا الله جل جلاله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المتين. يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص. يا الله يا الله سبحان الغني المعجز. يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان الغني المعجز. يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور. يا الله يا الله سبحان الغني القديم. يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المبين. يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص. يا الله يا الله سبحان صادق الوعد. يا الله يا الله سبحان الحق المبين. يا الله يا الله سبحان ذي القوة المتين. يا الله جل جلاله يا رحمن جل جلاله. يا رحيم جل جلاله. يا الله جل جلاله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء
تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المتين يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص يا الله يا الله سبحان الغني المعجز يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان الغني المعجز يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المبين يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص يا الله يا الله سبحان صادق الوعد يا الله يا الله سبحان الحق المبين يا الله يا الله سبحان ذي القوة المتين يا الله جل جلاله يا رحمن جل جلاله يا رحيم جل جلاله يا الله جل جلاله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المتين يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص يا الله يا الله سبحان الغني المعجز يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان الغني المعجز يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور
يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المبين يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص يا الله يا الله سبحان صادق الوعد يا الله يا الله سبحان الحق المبين يا الله يا الله سبحان ذي القوة المتين يا الله جل جلاله يا رحمن جل جلاله يا رحيم جل جلاله يا الله جل جلاله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المتين يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص يا الله يا الله سبحان الغني المعجز يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان الغني المعجز يا الله يا الله سبحان الفاضل الشكور يا الله يا الله سبحان الغني القديم يا الله يا الله سبحان ذي الجلال المبين يا الله يا الله سبحان الخالص المخلص يا الله يا الله سبحان صادق الوعد يا الله يا الله سبحان الحق المبين يا الله يا الله سبحان ذي القوة المتين يا الله جل جلاله يا رحمن جل جلاله يا رحيم جل جلاله يا الله جل جلاله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.